خرج عنده هذه اللي قلت لك عليها، هذه اللي حاله في حبه هذه خاص قد حبه هذه. تحب الله. خاوتي مرحبا بكم. يا اخي. خاوتي السلام عليكم، مرحبا بكم. Original chez اخينا، magasin تاع بليده. خاوتنا دخل ال gilet، الناس قاعد تسنى فيه بليده. دخل ال gilet في بليده خاوتي، راهو promotion، راهو promotion. خاوتي مرحبا بكم، دوك نوري لكم واش كاين في ال gilet، واش كاين كدا، واش كاين promotion كاع اليوم ان شاء الله. مرحبا بكم خاوتي، طلعوا معنا partagez. حاجة شابه ال gilet خاوتي، même la quantité كاينه خاوتي. L'équipe السلام عليكم، مرحبا بكم في شركة Original chez اخينا. رانا في المحل تاع بريدة، جبنا لكم ال gilet اللي كنتو قاعد تستناو فيها، هاي دخلت بقوة. اخيرا مرحبا بك سعيد. صح اخو، ربي يحفظك، مرحبا به. L'équipe طلعوا لنا ال live، gilet ما شاء الله، سومه هبال. L'équipe شوية قلوبه، شوية les commentaires، شوية les partages. Gilet ما شاء الله اللي دخل الخضرة هذيك، فيها واحد زوج ثلاثة أربعة les modèles، خمسة les modèles. L'équipe gilet رائع، gilet ما شاء الله، دخلوا فيه بزاف les couleurs، كاين اللي يجي doudoune وكاين اللي يجي هكذايا، تلبس فوق عباية، فوق survêtement، مع جين، تلبسو كيما تحب. فيه زوج سناسل في ال côté، يجي لهنايا قماش. خويا بالحمدي السلام عليكم العزيز. L'équipe طلعوا لنا الله ربي يحفظكم. ما مازالت la promotion تاع les sweats، مازالت في ال grosse taille زوج حبات ب 700 حبه 420، وفي ال champion زوج حبات 450 حبه 320. ال promotion مازالها اليوم متواصلة بالجمعة. L'équipe مرحبا بكم وشرفونا بحضوركم. و concernant ال gilet راهو سومه هبال، سومه رائعة جدا. نبداو انا نبيعو فيه في les 5 magasins تاعنا، ما في التوصيل الله يبارك وخلاص لهم. العزيز توصيل او كاين الرقم في الفيديو تاع اللي تحت هذا، تسيب الرقم تاع التوصيل، عيط يطول كاع واش كاين واش ما كاينش. ومرحبا بك العزيز. نتكلوا على الله، يا الله بسم الله. L'équipe السلام عليكم، مرحبا بكم في محل Original chez اخينا. عيط فرشة. شركة Original chez اخينا. رانا اليوم في المحل تاع بليده، l'équipe جبنا لكم gilet اللي طلع لكم اخينا عليها في ال live، او وفاء بالعبد الموضوع تاعو جابها. L'équipe فيها خمسة les modèles gilet ما شاء الله. هذه اللي لابسها انا double XL، les tailles تاعها من ال S حتى double XL عبدو. من ال S deux XL. L'équipe انا نلبس بزاف كذا. هنا تجي كاوي في الاخر، Voilà، وهنا تجي في ال côté، وريهم هنا ال finition تاعها، حاجة ما جا شاء في الله وقته سوا هايلة، جا في وقته. هاي l'équipe gilet هايلة بزاف. L'équipe هاي كيفاش تجي finition هايلة ما شاء الله. L'équipe جاتنا جاو فيها خمسة les modèles. هذا هو الموديل الاول عبدو، باش يجي لهم الموديل الاول. Voilà نديرو الموديل الزاوج. ال magasin وين جاي؟ Magasin طلعت تاع طريق la gare. L'équipe طلعت تاع طريق la gare تحت في فندق الانصار. اسمها معروف magasin تاعنا طريق la gare، معروفة في بليده، في ال centre تاع بليده. هذه اسمها طريق la gare الاروندا هكذا. Voilà قابل. L'équipe deuxième couleur، هذه couleur بزاف شابه. L'équipe couleur ما شاء الله، couleur رائعة جدا. هاي l'équipe وريهم les détails عبدو. Voilà معايا عبدو، هذه deuxième couleur عبدو. ال couleur الاولى قلنا noir بال gris، couleur زوج هاي bleu بال gris. دوك نجوكم troisième couleur. L'équipe gilet هذا عام اللي فات خدمناه وزاد دخل هذا العام، ودخل هذا العام دخل بسومه جد رائعة. هاد السومه مش راح تلاقى بها منا شغل او قريب تدخل promotion تاع gilet، ماشي سومه. هذا liquide plaque black تاعو كاع كحل. هاوليك liquide باش يجي، voilà، هاوليك عبدو، voilà. نونيس. liquide هذا تلبسو مع قميص، مع survêt، مع سروال جين، كيما تحب تلبسو تلبس ما شاء الله. هذا نروح نحط quatrième couleur، يجي bleu nuit. وراهو promotion. Promotion. راهو 480 خاوتي. 480. 480. هاوليك كيف هذايا يجي فيه هنايا بالروج، وفي الداخل هنا يجي rouge، finition هايلة، voilà l'équipe. Partagez، partagez خويا لونيس، partagez. Partagez لنا ال live l'équipe. Partagez. وتبقى ال couleur. كاين هذا différent، هذا différent، تسمى كاين quatre couleurs، وهذا موديل واحد اخر كاع. L'équipe هذا من ال S لل XL، ماشي deux XL، من ال S لل XL l'équipe هاوليك. حاجة شابه. حاجة ما شاء الله، تجي doudoune كي شغل. ايش كاين؟ يلبس شي enfant. Voilà l'équipe، هذو هما. والله quantité كاينه. La quantité خاوتي. كاينة ما شاء الله. وهذه راهي la promotion تاع اليوم خاوتي، ارواحوا اليوم parce que تم تخلص les tailles يخلصوا كدايا. هي quantité ما شاء الله. اللي كيف نكتب عليكم، هذه la couleur اللي عجبتني بزاف، couleur ما شاء الله شابه هايلة vivante، هذه couleur حيه فيها خويا، couleur هايلة بزاف ما شاء الله. Bon l'équipe، la quantité راه كاين، عبد ورينا la quantité ما شاء الله. هاي l'équipe، la quantité شبوعي كاع، quantité ما شاء الله راهي. فارس بقى على خير، راحت قناة ماما. سلام. معليش، la quantité كاينه خاوتي، voilà. هاد الجيل اروح اليوم هادشي خلاص. هذه. L'équipe، هاد الجيل اروح اليوم، حاجة شابه، على بالي كي تجي عجبك حاجة شابه l'équipe. هذا كان العام اللي فات خدمناه لار 680. 180. الله. راهو 480. الحمد لله، 200، 200. L'équipe نعاودو نفكروكم les tailles من S deux XL، لباسها واللي كان deux XL، انا نلبس مليحة وجاني هاي وجاني اثنين ساعة تلبس تاع tout de suite فيستا يجيك انتيك، هاوليك ثلاث ساعات. L'équipe نعاودو نولوا la promotion اللي راهي اليوم في حوالكم كاع. La promotion راهي تدخل les sweats grosse H حبه 420، زوج حبات 700. زوج حبات ب 700. هاوليك l'équipe نوريكم في quelques modèles، voilà هاوليك عبدو. هادو ما راهم زوج ب 700 اليوم برك خاوتي، اليوم الجمعه. L'équipe هذه la promotion. زوج. راهي اليوم في magasin تاعنا، مرحبا بكم، او واحد يحب انت. كاين توصيل ابو انس، mais في gilet خلاص في التوصيل. البارح قال لك اخينا gilet خلاص في التوصيل، تما راهو دوكا في les magasins كاع يتك. معايا عبدو هذه. راني معاك خويا العزيز، راني معاك. عطا نجو من السروال اللي دخل اليوم، اللي دخل البارح. معليش نزيدو direct واش كاين برومو Champion. تاع ال Champion تاع اللي نديروها اليوم، زوج ب 450. هذا حبه 320، زوج 450. زوج ب 450. حبه 320، زوج 450. L'équipe هاد la promotion راهي اليوم برك، شرفونا بحضوركم في les 5 magasins تاعنا. L'équipe راهم فيه بزاف les modèles، بزاف les couleurs، حاجة ما شاء الله. اروح دي واحد انت واحد خوك، واحد والاخرى أنت ثاني واحد. 650، ها هبط. Promotion تاع الفيستا هذه. هذه ثاني فيها deux modèles، deux couleurs، وحده في ال noir وحده في ال bleu. هذه راهي promotion 650 الف. 650. هذه Les tailles فيها من 650. S ال L. S L، S M L، فيها S M L l'équipe. S M. فيها deux couleurs، couleur الاولى. كاين حبه XL. حبة كاين XL. حبه واحدة XL، هذا باش تفكرتها. ما نشقوش الناس على تما ايوا. Voilà l'équipe في رجلي. راهي برومو 650 الف، هذه كانت 780. 780. Voilà. راهي 650. Voilà، هادو هما البرومو تاع اليوم. والبرومو تاع demi-manches مازال تعبدوا. البرومو تاع demi-manches، زوج حبات، حبه 1500، زوج حبات 2500. اللي كاين فيهم واحد 8 les modèles، في البولو، في الكاس، في اللوفيس، في جاك جونز، كيما راني لابسو انايا هاوليك في البولو، حاجة ما شاء الله، tissu هايل، حبه 1500، زوج حبات 2500. وعندنا في البولو في سبرينغ فيلد الفوق. وطيبون كالعاده. 200000. ارفد خويا، تفضل، ماشي مشكل. ها. هذاك هو تاع 200000. هذا راه promotion. 200,000. 200,000 اللي كاين 200,000 راه برومو في les tailles من ال S حتى 2 XL. 2 XL تاعو يلبس ما شاء الله، يلبس ما شاء الله. ولهم السروال. هاوليك كيفاش يجي، هاوليك اللي كيطلع هنايا فيه poche هنا، poche هنا. شوف finition من تحت عبدو، يجي مزير انتيك مع ال basket يجيك هايل. هاو l'équipe هذه ال basket مشات ومشات ومازالت لنا في الحانوت، في الحوان تاعنا. هذه بقى فيها ما ال blanc. شاء الله. واحد زوج حبات في ال vert ولا ثلاث حبات في ال vert. في ال blanc كاينه واحد ست حبات ولا عبدو؟ لا لا، نحكي على ال vert. ال vert تاعها. ال vert تاعها كاع يتيك، تسمى بقات لنا في ال blanc، même في ال blanc بزاف شابه. شابه، شحال عبدو. لا ما شاء الله يا. ما شاء الله. l'équipe هذه couleur الاولى ال vert، deuxième couleur gris. يستفادوا خويا العزيز. deuxième couleur. ابو انس، يستفادوا parce que كاين في livraison نديرو. هكذا noir. كاين وين يكونوا les promos في livraison خويا. وهذا bleu. خاوتي، هذا جاك جونز في la gamme وراهو prix بزاف شباب، prix تاعو راهو بزاف شباب. طبعا عليك هذا هو. عطيني ال vert الشباب هذاك تاعو، راهو خلاص راك لابسه. انا لابسو، نزيدو. راك لابسه، ايوا. هذا ما شاء هذا مشحال عبدو. لا لا، ما شاء الله. ال vert تاعو او قريب. ما شاء الله. 13. ما شاء الله. les tailles من ال M، من ال S حتى 2 XL. هذا ال S. ال tissu تاعو سربيته. tissu سربيته، هاوليك 2 XL. البيض ما فيهش بيض، لا. خفيف، ها هي تاع جمعه، كيما اليوم جمعه، تلبس اليوم تصلي به، تقدر تصلي به. حاله كاع حاله. هاي ما شاء الله. l'équipe la promotion هذه تاع اللي هضرنا عليها هاي اليوم في المحلات تاعنا، محلات original شي اخينا. والريحه مازال كاينه. ريحه مازال كاينه l'équipe. راهي 150 الف. ريحه عندنا scandale، هذه مازال حبه واحده. كاين بزاف، كاين فرانكو اوليفي، كاين مايسيل، كاين امير العود، كاين نيو تاع امبوريو ارماني، ازارو، كاين بزاف l'équipe. مرحبا بكم في محلات original. و prix تاعها راه 150 الف. تاعها راهو 150 الف. وشنو نزيدو لهم؟ السروال هذا راهو 480 العزيز، 480 prix تاعو بزاف، راهي حاجة vrai fort كاع. وراك حوس عليك. خلاص، هاي شوفوا لاكوست واش بقاو فيها. الموديل الاول، deuxième modèle، troisième modèle، quatrième modèle. l'équipe هادو لكم قلب كاع، فيهم كاع les pointures من 39 et demi حتى 44 et demi. هاوليك، معليش معليش partenaire. صحيت خويا، بارك الله فيك. شحال ال prix تاعها هذو؟ كل وحده وسومه تاعها. 80 80. ça dépend، كل وحده شوفوا ورفد قيس، y a pas de problème العزيز، ماشي كاع مشكل خويا العزيز. هاي ليك ال vert عبدو باش تبان لهم مليح. تجي فيها double lacet. lacet يتبدل، تحب ديرو. بال blanc. Voilà، زيد نكملوا من هنايا، سلام. هاي ليك l'équipe، شرفونا بحضوركم، محلات original شي اخينا. جيلي راهو 480، راهو promotion 480. ارواح، مرحبا بك، نتهلاو فيك. Voilà l'équipe. gilet 480. L'équipe، انا درنا لكم les promotions اللي راهم عندنا اليوم. و les survêts enfants اللي راهم لازم يحوسوا عليها. اه، لم يحوسوا عليها. Normalement غدوه، غير غدوه maximum ان شاء الله تدخل. Maximum، احنا نقولوا معليش باش نديروا اللي تاع من الاثنين تكون كاينه في الحانوت. هذه هي برك مسالة النظام برك شويه، كل خطره واش ندخلوا. هيك في ال dépôt كاع باش تسالوا خمس حوانت كدا باش تلحق، c'est un peu difficile باش تلحق تريق لهم كاع. تسمى رانا بالحانوت وجايين معنا. L'essentiel، لم يحوسوا على ال survêt enfant وال basket enfant ولا اللي قال لهم عليها تدخل maximum maximum من اثنين ثلاثة تكون في الحانوت. البليغة كيطو تاني تاع رمضان. Voilà. كاين برنامج جاي جاي حبه حبه بالحاجه. نجيبوا حاجه. اليوم انا جبنا لكم gilet حوستوا عليها، انا جبنا لكم، الله يبارك، هاي quantité ما شاء الله. شرفونا بحضوركم محلات original شي اخينا، اختصاص محل تاع بليده. مرحبا بكم، السلام عليكم.